بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله النهاردة هنعمل تطبيق عن الويب سكرابينج. في البداية لو عاوز تعرف يعني إيه ويب سكرابينج، الويب سكرابينج ببساطة إنك بتجيب بيانات من موقع معين. يعني مثلا إحنا عاوزين نخش على المحتوى الرهيب الترند ونجيب العناوين اللي موجودة في الترند كلها، أو نجيب أعداد المشاهدات، أو نجيب الاتنين أيا كان اللي إحنا طالبينه. أو مثلا إحنا نخش على موقع زي amazon.com ونعمل تراك للبرايسز أو تتبع لسعر حاجة معينة، بحيث إن إحنا كل ما نفتح البرنامج يتتبع سعر الحاجة اللي إحنا قلنا له عليها. وليكن لو عملنا أبل ورحنا على أي حاجة نيو أبل واتش، أيا كان وليكن الصنف، إحنا نقدر نعمل تتبع لسعر الصنف ده، بحيث إن إحنا كل ما نفتح نشوف السعر زاد أو نقص، بحيث لو مثلا إحنا منتظرين لأي عرض نقدر نعرف العرض ده. في البداية لو أنت عاوز تبدأ في الويب سكرابينج لازم يكون عندك كم مكتبة أساسية، اللي هي السيلينيوم. ممكن تغلط اسمها غلط، هي لأ، المهم هي موجودة عندي أوريدي. والمكتبة التانية اللي هي الويب درايفر، الويب درايفر مانجر موجودة أوريدي. هنستخدم هنستخدم دلوقتي الفيجوال ستوديو كود. لو عاوز تحمله تقدر تخش على الموقع الرسمي من هنا، داونلود فيجوال ستوديو كود. الموقع الرسمي كود فيجوال ستوديو داونلود. هتختار النظام، لو انت على لينكس هتشوف توضيحاتك ديبيان، ابونتو، ريد هات، فيدورا، ايا كان. لو ماك هتشوف اصدار الماك اللي عندك. لو ويندوز هتشوف اصدار الويندوز والنظام، نواة النظام 32 ولا 64. احنا ببساطة عاوزين نعمل سكريبت بيتتبع سعر الايتم دي ويجيب لنا كمان الوصف بتاعنا. لازم نكون تعمل انسبكت. هو يستحسن في حالة الويب سكريبنج انك تستخدم الكروم، لان الكروم احسن. هنيجي هنا اهو، سبان اي دي تايتل، هنسحب التكست اللي فيه. بس سحب التكست هيتم عن طريق الاي دي او الكلاس اللي احنا هنحطه. يعني هنا التايتل اهو، ده التايتل في الاي دي اللي هو برودكت تايتل، وده الكلاس بتاعه. احنا هناخد الاي دي هنحطه في كومنت، هنقول له item name id product tag. والكومنت التاني عشان السعر اهو، ده السعر price inside buy box، ده id برضه price item title id item price id اهو بالشكل ده. نيجي بقى للمكتبات اللي احنا عاوزينها. احنا عاوزين نستخدم مكتبة السيلينيوم، فنقول له from selenium import web driver. دي الفانكشن اللي احنا عاوزينها من مكتبة السيلينيوم. وزي ما حملنا الويب درايفر مانجر، عاوزين الويب درايفر مانجر احنا هنستخدم الكروم. يعني قلنا له هتخش على الكروم import الكروم درايفر مانجر، هيحمل تعريف الكروم عشان يقدر يشتغل. بعد كده هنقول له البراوزر براوزر، هيبقى ويب درايفر دوت جيت يو ار ال، ثواني، ويب درايفر دوت كروم. البراوزر هيبقى ويب درايفر كروم
from driver manager dot install would be dot get. الجيت دي بتاخد element اللي هو ال URL، ولكن احنا هنديها ال URL الخاص بالصفحة اللي احنا فيها. بعد كده هنقول له لو هنقول له ال p dot find underscore element by id، لأن احنا جبنا الايتم اللي احنا عاوزين نسحبها بالاي دي بتاعها. هنقول له find dot id dot يبقى ثواني print اهو، ونبدأ السكريبت بتاعنا ونشوف هيقول لنا ايه بالظبط. هنا ده بيحمل الدرايفر دلوقتي، ان احنا قلنا له انستول الدرايفر trying to download new driver from، وحط الرابط بتاع الدرايفر، وبيعمل انستول الدرايفر. بعد كده هيبقى allow، هنقول له allow. فتح امازون اهو، بس هو النت عشان بطيء شوية فالموقع جاي هنا كان بطيء في التحميل. تمام. قال هنا ايه ويب element selenium of driver dot remove element. ده يعني الناتج اللي طلعناه، المقصد ان هو ده element في الويب درايفر. هنا لو فتحنا يقول لك Chrome is being controlled by automated test software، يعني احنا اللي متحكمين فيه عن طريق تيست سوفت وير معين. احنا ممكن نيجي هنا ونقول له تكست ونشوف. str object is not column. نشوف تاني. ايوه بالظبط اهو. جاب لنا العنوان. ممكن نقول له انه يحطه داخل string، يقول له dot strip عشان يشيل منه المسافات الكتيرة دي. ونيجي هنا نقفل، نمسح هنا CLS ونشغل تاني. هنا هو بيقول found in cache لأنه اوريدي كان حمله، فهو على طول بيعمل له انستول، مش محتاج يخش يحمله من على النت الأول.
أهو أي بنزر أي بنزر معرفش. كده احنا عملنا الجزء الأول من الميشن أو التاسك اللي عندنا. بعد كده نعمل انسبكت تاني، أو لأ بنفس الكيفية. يعني احنا هنعمل price ب define element by id، والاي دي بتاعنا المرة دي اللي هو price inside by box. نيجي هنا صح، وبعد كده نقول له send str عشان يحوله price dot get attribute، نجيب text content. هنا هو get attribute بيتعامل كده مع الجافا سكريبت دلوقتي. هنقول له get strip برضه عشان لو في مسافة يشيلها. كده نفس الكلام تمام أوي. بعد كده نعمل start. أهو جاب التايتل وجاب السعر بالظبط. كده كويس. كده احنا نقدر نعمل ملف يخزن فيه. مثلا إن احنا نعمل with open وليكن information txt، ويعمل له pin plus، هنقول له information as file. هنقول له من الفايل ده رايت هتسجل فيه f string عشان نعمل فورمات، وهنقول له item title، وهنحط هنا التايتل اللي عندنا، والفايل دوت رايت هيكتب فيه، هينزل صفر. والفايل دوت رايت مرة تانية f string، وهيقول له item price اهو. تمام. بعد كده الفايل دوت رايت هيكتب 30 مرة. نقفل تاني ونشغل السكريبت مرة أخيرة إن شاء الله. تمام. information دوت txt. لا مش كده. طيب احنا ممكن لو هنا نسجلهم بس بالطريقة القديمة، نسجلهم كود درايفر إيلمنت. احنا كده عاوزين نعمل تعديلين. وهنا أما عمل الأيتم التانية تمام. الحاجة التانية إن احنا ممكن نغير، ممكن نيجي على إن احنا هنيجي نفس الكلام بالظبط اللي هنا بالشكل ده. تمام أيوة. كنترول سي هنحطه هنا. هنا القوس بتاع السترينج، وهنا القوس بتاع الستريب، وهنا التايتل نفس الكلام هنا، بس هنا مش محتاجين نعدل. ممكن نحذف الملف ده. أنا قلت له يفتح هنا append
معنى كده إن هنلاقيه بيزود على الملف، مش هيمسح ويضيف تاني. if string unmatched السطر كام؟ لاين 17 if string unmatched. title get attribute دي الأقواس بتاعت الستريب، دي أقواس التكست كونتنت والتايتل. طب خلاص احنا ممكن نعمل تنتهي التايتل والتايتل get at view text content ونضيفها داخل string. نفس الكلام على البي string price get at view. نفس الكلام text content. تمام. نيجي هنا item title t. نفس الكلام b. أنا آسف نشتغل تاني. تمام. أيوه كويس. نشوف كام دقيقة وصلنا. 17 دقيقة. تمام حلو. نشوف هنا بقى الله. المشكلة هنا أيوه تمام كده حلو أوي. بس كان ممكن إن احنا نعمل ده strip كده. هنا درس النهاردة. متنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.